السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الفقره رقم 5، غادي نتعرفوا عليها لي نومونكلاتور نتاع لي زامين لي زاميد اي لي نيتريل. غادي نبداو بلي زامين. لي زامين قلنا 3 تيب، قلنا لي زامين بريمير، لي زامين سكوندير اي لي زامين تيرسيير. بالنسبه لي زامين بريمير فكما كتشوفوا لا فورمول جينيرال هي هذه. تيكون عندنا ان سول جروب فيكسي على سور لاتوم دو لازوت. ان سول جروب يعني هذا لو جروب ار كيكون غالبا ان هيدروكاربور. بالنسبه لي زامين سكوندير كيكونوا عندنا دو جروب ار 1 ار 2 فيكسي سور لاتوم دو لازوت. بالنسبه لي زامين تيرسيير تيكونوا عندنا 3 جروب R1, R2, R3 liés sur ou fixés sur l'atome de l'azote. غادي نبداو بلي زامين بريمير. لي زامين بريمير كما قلنا ان سول جروب فيكسي سور لاتوم دو لازوت. اي لو نون باش كنسميو التسميه ديال لي زامين بريمير كما قلنا بان بور لي زامين بريمير عندنا هاد لا فورمول جينيرال اللي هي كما كتشوفوا un seul groupe lié ou fixé sur l'atome de l'azote. Le nom, c'est le nom du groupe lié à l'atome d'azote plus la terminaison amine. يعني ملي كنقولوا le nom du groupe lié à l'atome de l'azote يعني le nom de l'hydrocarbure lié à l'atome de l'azote بدون E, sans E. وكنزيدوا له في la terminaison amine. مثلا عندنا 4 ديال الامثله هنايا. الا فهمتوا هاد 4 الامثله فيمكن لك دير لا نومونكلاتور لاي كومبوزي اورغانيك فيه لا فونكسيون امين. بالنسبه للمثال الاول عندنا CH3NH2. كنجيو دائما لا نيميروطاسيون كنبداوها من لو كربون ليي على لاتوم دو لازوت. عندنا هنا هاد لو كربون هو اللي مرتبط بلاتوم دو لازوت، يعني كنعطيوه 1 يعني ان سول كربون. اش كتعني؟ كتعني لنا ميثان حيتاش عندنا سامبل ليزون. لكن في الحاله ديال لي زامين فاش كيكون عندنا ان هيدروكاربور مرتبط بلا فونكسيون امين كنردوه كوم ان سوبستيتيون، يعني كوم ان الكيل. يعني هنا قلنا ميثان يعني كيرجع لنا ميثيل حنا درنا لها ميثيل سونز او بلا او، وكنزيدوا لها لا تيرمينيزون امين ميثيل امين. بالنسبه للمثال الثاني كذلك عندنا هنايا مثلا هذا هو الجروب لي او فيكسي سور لاتوم دو لازوت. كنجيو كنبداو من هنا من الكربون اللي لاصقنا مع لازوت كنعطيوه 1 ثم 2 يعني ايثان باسكو il y a une simple liaison. لكن في الحاله ديال لي زامين قلنا ان كنردوه كوم ان الكيل و كوم ان سوبستيتيون، يعني كيولي لنا ايثيل. نجيو كنديرو ايثيل اللي هو CH2 CH3 sans E, بلا E، وكان lié par la terminaison amine éthyl amine. بالنسبه لهذا المثال هذا عندنا هنايا كما كتشوفوا الكربون lié par l'atome de l'azote هو هذا. عندنا شحال من كربون هنا 1 2 3 يعني بروبان. لكن قلنا في الحاله ديال لي زامين كنرجعوه بروبيل، كيرجع كوم الكيل بروبيل. هنايا كتشوفوا بان لا فورم ديال هذا البروبيل ماشي عاديه، ماشي بحال هاد لي فورم الاولى. هذه كنسميوها لا فورم ايزو CH ليزون CH2 ليزون CH3 CH3 كنسميوها لا فورم ايزو. يعني ملي كنجيو هنا كنديروا ايزو عندنا 3 ديال لي كربون ويعني بروب وكنديروا لا بروبيل لان هاد لا فونكس هاد الهيدروكاربور كنعتبروه كوم ان الكيل ايزوبروبيل وكان ليي بار لا تيرمينيزون امين كنزيدوا له امين هي هنا ايزوبروبيل امين. وما تنساوش انكم تبقاو تزيدوا اخس او ديما تحيدوها ما تكونش. بالنسبه للمثال الرابع عندنا لا سيكل، عندنا ان اش 2 ليي بار ان سيكل و لا سيكل بنفسها لاصق فيها واحد الالكيل اخر لو دوزيام الكيل اللي هو سي اش 3 واللي هو ميثيل. التسميه ديال هاد ملي كيكون عندنا ان مين عباره عن سيكل او لاصق في سيكل كنجيو كنشوفوا عندنا هاد لا سيكل هادي مرتبطه لنا بان اش 2 يعني هذا هو البرومي الكيل او لو برومي سوبستيتيون. لكن عندنا واحد سي اش 3 اللي في هاد لو برومي الكيل يعني هذا كنسميوه لو دوزيام الكيل او لو دوزيام سوبستيتيون. كنجيو لهنايا كنبداو من لو كربون البرومي كربون لي بار لاتوم دو لازوت كما درنا في هاد الامثله هادو. كنجيو كنديروا لا نيميروطاسيون 1 2 3 4. عندنا هنايا في لا بوزيسيون 4 فاش كايننا لو ميثيل
كات كنجيو كنبداو قلنا دائما لو سوبستيتيون هو اللي كنديروه في الاول. عندنا كات ميتيل كنديروا لو سوبستيتيون وكنتبعوا له لو بروميي سوبستيتيون. حنا درنا هذا هو لو دوزيام سوبستيتيون، كنتبعوا له لو بروميي سوبستيتيون اللي هو هاد لا سيكل. لا سيكل شنو هي؟ 1 2 3 4 5 6. هاد لا سيكل فيها 6 ديال لي كربون، دونك سيكلو هيكز، سيكلو هيكزان، سيكلو هيكزان. ولكن هنايا اش كنديروا حنا؟ 4 ميتيل سيكلو هيكزيل. علاش؟ لان هاد لا سيكل هادي عباره عن انالكيل. قلنا اي شيء، اي حاجه لصقنا في لامين او في لي فونكسيون امين، اي هيدروكاربور كيتعتبر كوم ان سوبستيتيون. فهاد لا سيكل حتى هي عباره عن ان هيدروكاربور، دونك غادي نعتبروها كوم ان الكيل، يعني 4 ميتيل سيكلو هيكزيل وكان ليي بار لا تيرمينيزون امين، سيكلو هيكزيل امين. فهادو هما الامثله اللي كاينين في ليزامين تقريبا. بالنسبه ليزامين بريمير، بالنسبه ليزامين سكوندير اي تيرسيير كاين عندنا جوج حالات. بالنسبه لي سكوندير كاين عندنا الحاله ديال لا سيميتري الى النون سيميتري، وبالنسبه لي تيرسيير كذلك كاينه لا سيميتري الى النون سيميتري. بالنسبه للسيميتري ملي كنتكلموا على السيميتري يعني لوغسك في لو كومبوزي اورغانيك كيكونوا لنا دو groupes identiques, يعني deux groupes liés à l'atome ou fixés à l'atome d'azote qui sont identiques. مثلا هنايا عندنا l'atome d'azote فيها deux groupes، عندنا CH2 et CH3، CH2 et CH3. دونك كتشوفوا هنا CH2 CH3 راه هي ليتيل، و CH2 CH3 هنايا هي ليتيل. يعني هاد لي جروب بجوج سواء R1 سواء R2 فهما ايدونتيك. داكشي باش كنقولوا il y a une symétrie. في الحاله ديال لا سيميتري فاش كنجيو نديروا التسميه لهاد لامين سكوندير فهي عاديه بحال الاول. اش كنديروا؟ كنجيو لهنايا كنشوفوا هادو لي زيدروكاربور اللي عندنا ايتيل وعندنا ايتيل. دونك اش كنديروا؟ عندنا جوج ديال لي زيتيل كنديروا دي ايتيل بلس لا تيرمينيزون امين، ديتيل امين. فالتسميه ديال لي زامين سكوندير في الحاله ديال لا سيميتري فاش كتكون عندنا اون سيميتري فهي كتشبه التسميات ديال لي زامين بريمير، ما كاينش شي اختلاف. بالنسبه لا نون سيميتري فوقاش كنهضروا على لا نون سيميتري؟ فاش كيكون لامين سكوندير او لي جروب فيكسي سور لاتوم دو لازوت ديفيرونت. فهنايا مثلا عندنا ايتيل، ولكن هنايا الا كتلاحظوا هنا ان ليي في هذه الجهه هذه على اليمين ليي مع CH2 CH3 يعني ليي مع ليتيل، لكن في الجهه ديال اليسر ليي مع البروبيل لحقاش عندنا 3 ديال لي كربون 1 2 3. هنايا ايتيل وهنايا بروبيل. دونك لي جروب كي سون فيكسي سور لاتوم دو لازوت ils sont différents. دونك on a une non symétrie. كاينه حنا في لو كا ديال لا نون سيميتري. دونك التسميه كي كنديروها كنجيو كنشوفوا الالفابي. ايتيل كيبدا ب بروبيل كيبدا ب بي، يعني كنجيو للالفابي اللي كيسبق في الالفابي هو اللي كنسبقوا وكنديروا قدامه واحد ان. مثلا ايتيل عنده هو اللي كيسبق كنديروا ان ماجيسكول عارضه ايتيل. كيبقى لنا هذا ما كنعتبروش كوم ان سوبستيتيون، كنعتبروه كوم ان الكان. دونك 1 2 3 يعني بروب. كنقولوش بروبيل على هذا، كنقولوا عليه بروبان باسكو إليا دي سامبليزون. بروبان كنلصقوه كنليه بار لا تيرمينيزون امين، بروبان امين. يعني هذا هو الاختلاف ما بين لا سيميتري ولا النون سيميتري. السيميتري فاش كيكونوا عندنا لي جروب هاد لي اغ بحال اللي هضرت عليهم هنايا. عندنا هنايا مثلا هذا هو لامين سكوندير فيه اغ 1 و اغ 2. دونك هنايا اغ 1 اي اغ 2 هنايا لي دو جروب سون ايدونتيك. دونك il y a une symétrie وكنديروا التسميه بحال لامين بريمير. لكن في لا نون سيميتري كتختلف، كنجيو كنلقاو دو جروب ديفيرونت وكنشوفوا اللي عنده الالفابي هو كيبدا هو الاول. عندنا ايتيل وعندنا بروبيل، هنا كتبدا ب بي وهنا كتبدا ب او. دونك غادي نجيو نبداو ب او كنديروا قدامها واحد ان كبيره عارضه ايتيل كنعتبروه كوم ان الكيل، هذا كوم ان سوبستيتيون. لكن داك اللي بقى لنا اللي عنده الالفابي جوج يعني بي كنجيو كنديروا كوم ان الكان بروبان
lié par la terminaison amine. نفس الشيء بالنسبه ليزامين تيرسيير ما كاينش اختلاف بحال السكوندير. مثلا هنايا بالنسبه ليزامين تيرسيير الاختلاف فين غيكون في العدد ديال لي جروب، يعني هادو لي اغ. مثلا هنا بلاص بالنسبه ليزامين السكوندير عندنا جوج، ليزامين تيرسيير غيكونوا ثلاثه كما كتشوفوا هنا ان lié par 3 groupes CH3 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 et ces groupes ils sont identiques. CH3 راه بحال CH3 بحال CH3 كما قلنا في لا سيميتري كيكونوا لنا لي جروب فيكسي سور لاتوم دو لازوت ايدونتيك. دونك التسميه ديالها غتكون بحال لي زامين بريمير. غادي نجيو نشوفوا هنايا نبداو بلو نون دو لي زيدروكاربور او ديال هاد لي سوبستيتيون او لي زالكيل اللي هما CH3 CH3. عندنا ثلاثه دونك كنديروا تري. هنايا عندنا جوج درنا دي، هنايا ثلاثه غنديروا تري. شنو عندنا ان سول كربون هنا، وهنا ان سول كربون، وهنا ان سول كربون. يعني اش كيعنيو؟ كيعنيو لنا مات وبما انه كنعتبروهم كوم دي زالكيل كنديروا ميتيل تري ميتيل سون زو بلا او بحال لي زامين بريمير ou lié par la terminaison amine. بالنسبه للنون سيميتري، لا نون سيميتري حتى هي بالنسبه ليزامين تيرسيير كيكونوا عندنا لي جروب ديفيرونت، يعني لي جروب ليي سور لاتوم دو لازوت ديفيرونت. فمثلا هنايا كما كتشوفوا عندنا لاتوم دو لازوت ليي بار un éthyle CH2 CH3 c'est un éthyle et lié aussi par un méthyle CH3 et lié par aussi par un propyl بنتيل عفوا بنتيل. هذا فيه 5 يعني بنتيل ميثيل ايثيل. اش كنديروا هنا؟ كنجيو نشوفوا كذلك كما قلنا بالنسبه للنون سيميتري ديال لي زامين سكوندير كنشوفوا شكون اللي كيبدا شكون اللي الالفابي ديالو كيسبق. عندنا هنا ايثيل كيبدا ب او، ميثيل ام، وهنايا بنتيل كيبدا ب بي، يعني اللي كيسبق هو او. كنجيو كنبداو به كنديروا ان ماجيسكول عارضه ايثيل كنعتبروه كوم ان الكيل. كذلك لو دوزيام كنعتبروه كوم ان الكيل اللي هو ام، كنديروا ان اخرى اللي هي ان ماجيسكول عارضه وكنديروا ميثيل، واللي بقى لنا في الاخر اللي فيه بي هذا كنعتبروه كوم ان الكان كما قلنا على هذا اللي خليناه الاخر اللي اعتبرناه كوم ان الكان. يعني هذا غيبقى لنا كوم ان الكان ان ايثيل ان ميثيل، وهذا غادي نديروه بنتان يعني غيكون كوم ان الكان كيحتوي على دي ليزون سامبل اللي هما كنديروا ان في الاخر بنتان. وكنحيدو او علاش؟ لان لا تيرمينيزون امين كتبدا بان فويل وبنتان كتنتهي او ان فويل، دونك غادي نحذفوا اللي سبق اللي هو او يعني بنتان امين. دابا غادي ندوزو بالنسبه للنيتريل. لا فورمول جينيرال دي نيتريل هي سي ان كربون 3 ليزون ازوت. هذه هي لا فورمول جينيرال. بالنسبه للتسميه ديال لي نيتريل لو نون يعني التسميه سي لو نون دو ليدروكاربور بلس لا تيرمينيزون نيتريل، يعني كنشوفوا لو نون دو ليدروكاربور كنكتبوه وكنزيدوا له في التالي نيتريل. غادي نبداو به بهذا المثال الاول. عندنا لا فونكسيون نيتريل هي هذه اللي كتشوفوا هنايا. كنبداو دائما التسميه في لا فونكسيون نيتريل كنبداوها من لو كربون دو نيتريل. الكربون دو نيتريل يعني هذا هو مناش كنبداو التسميه. كنبداو 1 2 3 4. اش كنديروا؟ كنجيو كنهزوا لو نون دو ليدروكاربور اللي هو عندنا شحال عندنا من كربون؟ عندنا 4 ديال الكربون يعني بوتان كنكتبوا بوتان ب او. هنايا ما كنديروش سون زو، راه ما درتها لكمش هنايا في القاعده. بوتان وكنزيدوا له لا تيرمينيزون نيتريل بوتان نيتريل. بالنسبه ليكزامبل الثاني كما كتشوفوا كنبداو كذلك لا نيميروطاسيون. كنبداو لا نيميروطاسيون من لو كربون دو نيتريل يعني 1 2 3 4 5. كما كتشوفوا هنايا عندنا ان سوبستيتيون يعني ان الكيل لاصقنا في لا بوزيسيون 2. يعني قبل ما نشوفوا لو نون دو ليدروكاربور كنشوفوا الالكيل اش من بوزيسيون فاش كاين. عندنا 2 كنديروا 2، وهنايا الالكيل ديالنا عباره عن ميثيل كنديروا 2 ميثيل. عاد كنشوفوا لو نون دو ليدروكاربور اللي هو عندنا 5 ديال لي كربون، دونك سي ان بنتان باسكو سي ان بنتان يعني ان الكان كي بوسيد دي سامبل ليزون. دونك 2 ميثيل بنتان كنزيدوا له لا تيرمينيزون نيتريل بنتان نيتريل.
بالنسبه للتروازيام اكزومبل كذلك كنبداو من لا فونكسيون من لو كربون ديال لا فونكسيون نيتريل 1 2 3 4 5 6 كنجيو كنشوفو كنلقاو عندنا في لا بوزيسيون 2 il y a un substituant يعني il y a un alkyle qui est le méthyle CH3 لحقاش عندنا ان سول كربون كنجيو كنبداو بلو سبستيتيون في لا بوزيسيون 2 كنديرو 2 ميثيل كنجيو كنديرو لو نون دو ليدروكاربور بنت. هنا علاش ما درناش بنتان بحال هنايا؟ لان الا جينا نشوفو في لاشين برينسيبال ما عندناش فقط دي سامبل ليزون، عندنا اون دوبل ليزون اوسي، يعني كنجيو كنديرو بنت ونحبسو ونجيو نشوفو لا دوبل ليزون فين عندنا اش من بوزيسيون. عندنا في لا بوزيسيون 4 كنديرو 2 ميثيل بنت 4 عفوا هنايا راني خطأت، خصنا نديرو هاكز لحقاش عندنا 6 ديال لي كربون، عندنا 1 2 3 4 5 6 يعني هاكز. نحيدو هاد التي هادي هاكز وغادي نجيو لهنايا عندنا لا دوبل ليزون في لا بوزيسيون 4 ان ونديرو ونلصقوها مع لا تيرمينيزون نيتريل يعني ديال لا فونكسيون نيتريل 2 ميثيل هاكز 4 ان نيتريل. فبالنسبه ملي كيكونوا عندنا لي نيتريل او لا فونكسيون نيتريل في اون سيكل اش كنديرو؟ كنجيو كنشوفوا هاد لا سيكل التسميه ديالها يعني شحال فيها من كربون باش نعرفوا التسميه ديالها شحال عندنا. كنبداو من هنايا غير بالنسبه لا سيكل 1 2 3 4 5 6 يعني 6 ديال لي كربون. دونك سي اون سيكل سيكلو هاكز ولكني هاكز واش هيكزان ولا هيكزان كنشوفوا ان ما عندناش هنا دي دوبل ليزون، عندنا فقط دي سامبل ليزون. دونك سيكلو هيكزان تنكتبوا سيكلو هيكزان وكنتبعوا لها لا فونكسيون نيتريل ولا فونكسيون نيتريل. بالنسبه لي سيكل كنديروا كاربونيتريل بلاصه هاد نيتريل كنديروا كاربونيتريل سيكلو هيكزان كاربونيتريل. بالنسبه لليزاميد فليزاميد il y a aussi 3 types d'izamides. On a l'izamide primaire, l'izamide secondaire et l'izamide tertiaire. باش كنفرقوا بيناتهم بهاد لي جروبمون هاد لو جروبمون هو باش كنفرقوا بين ليزاميد بريمير اي سكوندير اي تيرسيير. هنايا بالنسبه هذا عباره عن اميد بريمير لان عندنا واحد ان سول جروبمون ار 1 سي او. هاد لو جروبمون عندنا واحد. هنايا عندنا جوج، عندنا ار 1 سي او هنايا وعندنا ار 1 ار 2 سي او هنايا، يعني هذا كنسميوه اميد سكوندير وهذا اميد بريمير. هنايا غيكونوا عندنا ثلاثه ديال هاد لي فونكسيون ار 1 سي او كتكون عندنا وحده هنايا ديال ار 1 الثانيه ديال ار 2 والثالثه ديال ار 3. يعني هكا بهاد لي فونكسيون باش كنميزوا بين لي زاميد. بالنسبه للقاعده ديالهم ديال التسميه ديالهم هي لو نون دو ليدروكاربور سون او بلس لا تيرمينيزون اميد، بحال كما شفنا بالنسبه للفقرات السابقه ولا هاد الفقره هادي. ان كمثال هنايا عندنا مثلا هانتوما كتشوفوا هاد لا فونكسيون هادي ار 1 عندنا بلاصتو سي اش 3 ان هيدروكاربور. اش كنديروا؟ كنجيو كنرقموا من لو كربون اللي لاصقنا مع هاد لازوت فيكسي سور لاتوم دو لازوت كنبداو 1 2 يعني 1 2 سي ان ايتان باسكو il y a une simple liaison. ايتان قلنا سون او كنحيدو او باسكو لاميد كيبدا لنا با يعني ايتان اميد. بالنسبه لهاد لو كومبوزي فكذلك عندنا كما كتلاحظوا هنايا كنبداو فين ما بدينا. الا بدينا من هنايا مثلا فهاد لو جروبمون هذا غادي ياخذ لنا واحد، بدينا من هنا غياخذ لنا واحد بحال دونك غادي نجيو من هنا 1 2 3 4 5 6 يعني لو نون دو ليدروكاربور سون او. لو نون دو ليدروكاربور عندنا هو هيكزان كما كتشوفوا هيكزان هنايا، ولكن هنايا درت له او. علاش ما حيدتلوش او؟ لان عندنا جوج ديال لي زاميد، عندنا واحد الاول هنايا والثاني ها هو ده هنايا. يعني اش كنديرو دي هي جوج دياميد. داكشي باش ملي عندنا دياميد يعني عندنا هاد الدي هادي تخلي هاد او هنايا ما كتحيدش لان ما كتبداش بان فويل. هاد الكلمه ما كتبداش بان فويل دونك غادي نخليو او وغادي نديرو هيكزان اللي هو لو نون دو ليدروكاربور دياميد دي يعني دو زاميد بلس لا تيرمينيزون اميد
وهذه هي التسميه ديال هاد لي ستركتور. ونتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد الفقرات ديال التسميات، وبالتوفيق للجميع، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو القادم مع فقرات اخرى جديده ان شاء الله، وبالتوفيق للجميع.